اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. النهاردة بقى كان يومنا مليان جدا، في شغل كتير. نزلنا الأول كده صبحنا على الطيور بتاعتنا وفطرناهم، وبعدين طلعنا عملنا بقى السجاد غسلناه، وبعد ده كله دخلنا بقى على المطبخ. عملنا الفطار بتاعنا ووضبنا الفطار بتاعنا. عملنا الفطار بتاعنا حمام، بس انا ما صورتوش معاكم يا جماعه عشان انا كنت عامله قبل كده فيديو للحمام. ان شاء الله بسيب لكم اللينك بتاعه، وتعالوا بقى شوفوا الوزه بتاعتنا. انا جيت افتح بقى على امهم، والله يا جماعه انا كنت ناسيه اصلا هو ميعادها امتى علشان تطلع. فبعدين انا جايه بفتح عليها عشان اطلعها تاكل، لقيتها جايبه ما شاء الله الوزوزه الزغطوطه العسوله دي اهي. بصي شكلها جميل جدا، وانا بحب الوز عشان شكله هو صغطط بيبقى عسل. طبعا انا ما بعرفش المسهم طول ما امهم موجوده، طبعا هتبقى هتاكلنا كده ومش بتخلي حد يقرب لهم. فانا طلعتها بره علشان اعرف ان انا اشيلهم واطلعهم. انا عايزه اخدهم دلوقتي احط لهم اكل في البوكس، بس انا شايفاهم بيترعشوا على خيرهم، فمش هينفع اطلعهم النهارده قد لما هم واصلين للمرحله دي من الرعشه. فمش هطلعهم النهارده، هسيبها كمان النهارده معاها، وان شاء الله بقى بطلعهم من تحتها بكره. ما هم لازم يقعدوا يومين تحتها يعرجوا كده علشان خاطر يعني الصوره بتاعتهم والحبل الصوره اللي بيبقى فيهم من تحت ده يكون لام، وما يكونش فيهم اي حاجه، عشان لما يطلعوا ان شاء الله يكونوا كويسين معاك. وده كده معلومات كده كويسه اهيت علشان خاطر لما يكون عندك بط مطلع او وز او اي حاجه تسيبيه تحت امه يومين علشان يتدفى. فانا هسيبهم اهوت معاها يومين علشان يتدفوا. هي خدت امبارح وهناخد معاها النهارده كمان، وان شاء الله بقى بكره نطلعهم ان شاء الله، لان هم شوفوا عمالين بيترعشوا خالص، دليل على ان هم سقعانين لسه، فمش هينفع اطلعهم بقى كده النهارده. صحيح انا هحط لهم لمبه كبيره في البوكسه تدفيهم عشان هم محتاجين دفء، بس انا كده يعني ما ينفعوش النهارده. بكره ان شاء الله بقى اطلعهم، والنهارده اسيبهم. ودلوقتي بقى هبتدي ادخلهم تاني في الخزانه بتاعتهم، واجيب امهم علشان خاطر امهم بره. بصوا عامله حفله اهوت، انتوا سامعينها معانا اهو. اخدهم ادخلهم علشان هي تيجي تاني تدخل عندهم تدفيهم، هم سقعانين جدا اهمت. ما شاء الله الله اكبر اهو. وكمان احنا لسه حاطين لها، ما كنا حاطين معاها 5 بيضات بط، فما طلعش، مش عارفه ليه. مش عارفه، يمكن انا اكون حاطه البط متاخره عن الوز، مش عارفه. بس هو ده بيقعد شهر وده بيقعد شهر، يمكن اكون انا اتاخرت يوم او 2 فحطيت البيض تحتها، فهي كده هو ده اللي عمل الخلاف. انما احنا هنسيبهم اهوت هنا بقى، وهنجيب امهم تاني. هات امهم يا عمار علشان خاطر تدخل تاني عليهم علشان يتدفوا وياخدوا النهارده معاها، ونبتدي بقى ان شاء الله نطلعهم بكره. انا هنا جهزت لهم المكان اهو، وعملته لهم فرشته لهم تبن، وحطيت لهم طبعا اللمبه اهيت علشان خاطر يبقى الدفى بتاعهم زي ما انتم شايفين كده. طبعا احنا بقى مش هنطلع النهارده، مش هينفع لان هم بردانين، وهخليهم لبكره. كمان عندنا الفراخ البيضه بتاعتنا اهي. انا كده نزلتهم، وده الديك بتاعنا لسه جايباه جديد يا جماعه من عند اختي، عشان الديك بتاعنا ما كانش بيبقى في البيض بتاعه كسر. فانا دبحت التاني وجبت دوت اهوت علشان لما نحط البيض منه تحت الطيور يقوم يطلع معانا كتاكيت. الوزه جت اهي، يلا بقى هنروح نخليها تدخل تروح عند عيالها. وده كده الفراخ بقى هي لرمضان، كل سنه وانتم طيبين. ان شاء الله مش عارفه هنتاخر بالفيديوهات ديت ولا لا، بس عشان احنا ما عندناش نت. اوعى يا بابا اوعى. دي كده الفراخ ديت ان شاء الله هتبقى يا جماعه لرمضان اهي. مش عارفه من ساعه ما نزلتهم حاسه ان هم كشكشين وكده، بس انا جايبه لهم علاج اهوت، بس جسمها سخن، حاسه ان جسمهم دافئ علشان كانوا في البوكسه، وبعدين نزلناهم هنا اهو. طبعا ما عنديش تبن ان انا افرش عليهم على الارض، فانا حاطه لهم قش عادي عادي. يلا اطلعوا. ده بقى الذكر الوز عامل حفله كده علشان، وهي كده اهيت بقى كده فرحوا ان فيهم امهم جت. اهي اخدتهم بقى ولمتهم عشان تدفيهم. مش هينفع بقى نطلعهم النهارده، نطلعهم ان شاء الله بكره
على ما يكون احس كده ان هم لما بيطلعوا مستقرين وما بيترعشوش. وده كده بقى بعد ما اتعرقوا طلعناهم اهو، وكده حطيتهم في البوكسه بتاعتهم. لازم المكان بتاعهم يكون دافي. انا يا جماعه اصلا ما بربيش الوز، انا بس هخليهم ايه عندنا كده لحد ما يسبعوا، يبقى لهم اسبوع وبعدين هبيعهم، علشان احنا ما عندناش حد بياكل وز وكده. وبعدين مع غلو اسعار العلف والاكل، فطبعا ده بيكلف كتير في الاكل جدا، فانا بريح دماغي. ولما يبقى له اسبوع 15 يوم كده باخده ابيعه خلاص على كده. انما انا بحبه قوي وهو صغير ويبقى شكله جميل كده اهو. فانا بربيه بس ايه الامهات عندي، ولما بيطلعوا ببيعه ما بخلوهوش عندي. بس بيبقى شكله حلو قوي الوز، بس الوز ليه ناسه بقى. فكل سنه وانتم طيبين، ويا رب الفيديو بتاعنا يكون عجبكم. والوز بتاعنا كتكوت الصغططه الجميله ديت اهي. الميه اللي انا حطاها ديت ميه عاديه، ممكن تحط لهم فيها اول حاجه توم، ممكن تحط لهم فيها اول حاجه ميه بسكر، بس ما يكونش بسكر سكر يا جماعه، تكون حاجه خفيفه جدا، او محلول جفاف. برضو بتعملي زي ما بتعملي للفراخ البيضة، برضو بكميات صغيرة جدا. انا حطيت مية عادية بس اهو، ما حطيتلوش فيها اي حاجة، وعرفته ان ديت مية. طبعا بعمل له تعملي له بصبعك في المية كده تعرفي ان دي مية، علشان خاطر ان هو يجي يشرب. ايه تعملي كده قدامهم اهو، في كله جه على المية وشرب اهوت، لانهم عطشوا وجاعوا بقالهم يومين ولا اكلوا ولا شربوا. فاحنا كده بقى طلعناهم اهوت، وحطت لهم هنا، بتحط لهم هنا عليه عليه بادي الناعمه اها، بتحطها لهم جميل. برضو هياكلوا منها. ولو عندك بقى ايه شوشه برسيم خضره كده، انا هروح اجيب لهم اهوت شوشه برسيم واحطها لهم. دي برضو دي كل الاكلات بتاعه الوز. ما شاء الله بيبقى يوم وبيومين وبيبقى جميل جدا، لانه بيكبر بسرعه. بس كده كده احنا مش بنربيه عندنا. انا لما بيبقى عنده 15 يوم كده ولا حاجه باخده ابيعه، علشان ما بكبرهوش عندي، لان بيبقى عايز اكل كتير، وانا عند الرومي والطيور التانية، فكل حاجة بتبقى من الشراء من الدكان، فمش هينفع. شوفوا اهوت ما شاء الله عليه. وده كل المعلومات بتاعتكم عن الوز، واللي حابين تعرفوه عنه اي حاجة اكتبوا لنا في الكومنتات. وما تنسوا خلصنا الطيور وخلصنا الوز، وتعالوا بقى ندخل على غسيل السجاد. انا كنت بقى لما السجاد من امبارح، وكنت مسيغه الشقه من فوق ومظبطاها فوق ومية مية، ونزلت بقى السجاد تحت على اساس بقى ان انا النهارده ايه اغسل، عشان احنا امبارح كنا معزومين عند اختي. كل سنه وانتم طيبين. فانا قلت ايه خلاص بلاش بقى غسيل السجاد النهارده، واغسله بقى ايه بكره لما اجي. فانا بقى حطيته زي ما انتم شايفينه كده بقى اهوت، وبنجيبه بقى في الدور الارضي يا جماعه. بحب افرده كده، المكان ما شاء الله واسع، وبياخدوا معايا كده بقوم حطها وايه، ونجيب الخرطوم الميه والرش. التركيبه اللي معايا في الازازه ديت بقى جميله جدا، بعملها برضو بتبقى حلوه قوي. الاول حاجه بنمسكها بقى بنعمل ايه، نبوش السجاد ونغرقه ميه كده محترمه، ونخليه يعوم كده في الميه علشان خاطر البقع والحاجات الحلوه اللي عمر وعمار عاملينها. انا مذنبه عمار معايا اهوت علشان يدعك، عشان مش هو اللي بيوسخ فيغسل، امال انا هعمل لهم ايه يعني. قلت لهم ساعدوني. بصراحه كلهم ساعدوني ووقفوا معايا فيه، وما شاء الله ايه غسلوه معايا. التركيبه ديت عباره عن ايه، ديت يا جماعه بجيب كوبايه اومو اي مسحوق، اريال، برسيل، اوكسي، اي حاجه، وبقوم جايه حطاه عليها كمان زيها كلور، وزيها صابون غساله، وبحط عليهم بقى الايه الميه املى الازازه بتاعتي دي. وبعدين افضي بقى عليه بعد ما تبوشوه خالص، ويكون ايه عومتيه معاكي خالص في الميه، تفضي بقى عليه من ايه من الجزاز. بتبصي الحتت اللي هي بتبقى الوان في البيضه دي، بتخليها لك بيضه جميله جدا، بيبقى شكلها حلو قوي. واللي هو الالوان الغامقه ديت بقى بتطلع لك كل البقع اللي انت اساسا ما بتبقيش عارفه تشوفيها فيه، لانه طبعا كده كده بيبقى غامق. بس معروف طبعا يعني انه نضيف من اللي ايه، من اللي بيبقى لسه مش مغسوله نضيفه. كمان الفرشه دي يا جماعه وانا قلت لكم عليها، فرشه جميله جدا بتريح في كل حاجه، حتى في غسيل البلاط بصراحه جميله قوي. اهي في غسيل السجاد جميله بصراحه، ريحتنا وانجزت معانا في الوقت.
غسلنا السجاد كده وخلصناه وصورت لكمش بقى احمد ابني هو جاي يشيله، وقع يا حبيبي على ظهره ودماغه عمل في البلاط، فيلا الحمد لله اللي جت لحد كده. وده كده حتتين ممكن بفرشهم في ارضيه المطبخ، كانوا عندي في الشقه القديمه وجبتهم معايا ايه بفرشهم في المطبخ، برضو غسلتهم هم كمان وشطفتهم. وجينا بقى هو طبعا الدنيا عامت ميه الدور الارض كله، هو طبعا فاضي ما فيهوش حاجه. فاحنا بقى بعد ما ايه ما هنخلص بقى بنشيل ده كله، وبنخلص بقى نغسل الحاجه ونشيلها وتكون صفت ميتها وكله، عشان اللي يشيلها يعرف يطلع بيها على السلم. فايه بنمسكه بقى ايه ننشفه ايه بالمساح. كمان فرصه بقى ان احنا ايه بالمره نسيغ دور الارض ونظبطه ونوريكم. شوف السيراميك بقى جميل جدا. طبعا هو على طول بيبقى متبهدل من التراب، احنا البيت عندنا على الطريق، فكل يوم بكنسه وبعمله بس بيتبهدل من التراب. فقلت بقى ايه فرصه بقى ان انا اسيغه وانضفه بقى واظبطه بالطريقه دي. ده الفرن لسه محطوط يا جماعه مكان ما كنت بعمل الكحك والبسكوت، عايزه اشيله بقى من هنا واظبط الدنيا بقى وايه وافرش، علشان خاطر اما بيجيني ايه حد بقى، واحنا معروف عندنا في الارياف يعني على طول العزايم بتبقى شغاله في رمضان. انا عزمت اخواتي ولسه بقى هعزم ايه عيال عمي وعمتي وعمي والجماعه دول. وده كده بقى الشكل النهائي بوريكم اهوت. ادي زينه رمضان اللي احنا عاملينها فيه عاملاها جوه كده في الدور الارض شكلها حلو. وشيلنا الحاجات كلها بقى ونضفنا زي ما انتم شايفينها كده. وهنبتدي بقى ايه هفتح الشبابيك بتاعته ديت عشان تهوي وتنشف الارضيه، عشان طبعا هي من السيراميك وكده من الميه غريانه. وبعدين ابتدي بقى ننفش. ده الشكل بتاعنا بتاع السلم اهو. ده مكان ايه الزينه يا جماعه، الهوا بيطيرها تاني واحنا بنركبها بنجيب لها السلم ونركبها. وده كده الحمام بتاعنا اهوت. انا ما صورتوش معاكم عشان انا كنت عاملاه معاكم قبل كده على القناه، بس النوبه اللي فاتت انا كنت عاملاه في شوربه، النبات انا كنت عاملاه في رز. ده الصف الفرن البلدي وكان جميل يا جماعه تحفه، وشكله بصراحه ما شاء الله عليه جميل قوي اهو زي ما انتم شايفين كده. وده كده كان يومنا النهارده وروتيننا النهارده. يا رب الفيديو بتاعنا يعجبكم، وما تنسوش اللي بيشوف قناتنا يدعمنا بلايك واشتراك وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. ما تنسوش عملنا هوت الكوكتيل بتاعنا بتاع العصير، وده الرز بتاع الحمام شكله تحفه وطعمه كان تحفه. وده كده كانت كفته فراخ جميله قوي. وده كده كانت سفرتنا، وكل سنه وانتم طيبين.